السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. هنا البنات غنشارك معكم دريس ديال البريوه. لحت لكم يعني الحبة باللوان، وهنايا الدريس توا باللوان. هنا كندير البنات كل 6 من لون. هنا درت لون جلابه، وهنا غندير هاد اللوين، وتبعوا معايا ان شاء الله. هنا البنات غنبدا الدريس ديالي، تبعوا معايا. هنا البنات غنضرب غرزه كما شفتوا معايا الخيط هكا، يعني كندير ليه هكا وكنخشي ليبره هكا، وكنهز هاد الغرزه هكا وكنضرب واحد جوج، يعني جوج ليات، وكنخرج ليبره هكا، وكنزكي بصبعي هكا. هنا البنات كما شفتوا معايا الخيط هكا، يعني كندير ليه هكا وكنخرج ليبره من هنا كما شفتوا معايا. هانتوما درت ليه هكا وخرجت ليبره باش نرجع في داك الضرس نغلفو هكا كما شفتوا معايا، وكنضرب هنا غرزه. نفس المشكل، يعني كنهز هاد الغرزه هكا وكندير واحد جوج وكنخرج ليبره، يعني وكنشد بصبعي هكا وكنجي لهاد الرويس هكا وكنضرب واحد جوج ثلاثة، يعني هاد الراس الفوقاني باش كيجيني واقف هكا كنضرب فيه ثلاثة الغرزات، يعني التحتانيين جوج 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 ليات، وهذا كندير ثلاثة ليات باش كيجيني واقف هكا. وكنخرج ليبره من هنا البنات. هانتوما الخيط، يعني ها كندير ليه هكا وكنخرج ليبره من هنا، يعني نفس المشكل باش نغلف الضريس ديالي هكا. هنا البنات ركزوا معايا، يعني غنرجع لهاد الغرزه الاولى ها هي هانتوما، وغادا نخرج ليبره من وسط هاد الخيط، يعني غنديرها شكل حبكة البنات هانتوما، يعني غنخرجها من وسط هاد الخيط هانتوما، يعني غندير باش يجيني الضرس مغلفها واحد، ونخرج الثانية من نفس البلاصة ها جوج، ونرجع نخرجها من نفس البلاصة كملت ثلاثة كما شفتوا معايا. وكنجي الغرزه الاخر هكا، يعني كندير غرزه الاخرى ما كنديرش حبكة، كنخرجها من هنا هانتوما، وكنضرب في الثوب. هاهما كما شتي الطريف ديالي جا واقف، وكنضرب يعني غرزه هنا. ونفس المشكل تاني، يعني هاد الغرزه غنهزها هكا وغنلوي فيها واحد جوج ونخرج ليبره ونشد بصبعي هكا ونرجع هكا وندير الخيط هكا كما شفتوا معايا، ونخرج منه ليبره هكا. يعني ونغلفو هكا ونضرب في الثوب الغرزه الثانية هكا، يعني ساهل بزاف. وكنرجع ليها كندير واحد جوج وكنشد بصبعي هكا، وكنجي للتغليفه ديال الراس ديال الضرس هكا، وكنلوي واحد جوج ثلاثة وكنخرج ليبره. وكنرجع نيشان هاد الغرزه وكنغلف الطريس ديالي هكا. وحتى قلبتيه كيجي واقف، وكنجي الغرزه الاولى هكا وكنغلف هكا، يعني كنخرج الابره من وسط الخيط. البنات ركزوا معايا هانتوما، واحد نفس البلاصة، جوج نفس البلاصة عاوتاني، ثلاثة. وكنضرب في ثوب وكندخل الخيط فيه وكندير اللون الثالث، يعني كندخل هنايا كما شفتوا معايا، نخدم عليه حتى كنوصل اللون اللي بغيت وكنرجع نخدم به. هنا البنات درت الخيط اللون الثالث كما شفتوا معايا، ونضرب الغرزه هنايا ونجي لهاد الغرزه وندير واحد جوج، وكنرجعها هكا ونغلفها. وكنجي عاوتاني هنا وندير غرزه واحد جوج، وكنجي لهاد الرويس اللي مغيلف وكندير واحد جوج ثلاثة. وكنرجع هاد الغرزة وكنغلف الطرس وكنجي لهاد الغرزة الأولى واحد جوج ثلاثة، وكنجي الغرزة الأخرى ديال الطريس هي هزة من التحت وكندير شكل غرزة يعني هكا، وكنضرب في الثوب. هانتوما البنات هاد الشكل صراحة كيجي غزال، ونتمنى يكون الدرس ديالي فهمتوه ان شاء الله. ولا بغيتو شي حاجة لوحوها ليا في ال commentaire، لوحها لكم ان شاء الله، وما تنساونيش من المشاهدة ديالكم والمتابعة ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله.